السلام عليكم يا طباخين، يا رب تكونوا مستمتعين. النهارده بقى هنعمل احلى مكرونه بشاميل بالخضار. بقول لكم ايه، صلوا على النبي ويلا نشوف. هنقطع بقى الخضار بتاعنا، بطاطس وبصل وجزر وكوسه. وهنبدأ نجيب الصينية بتاعتنا ونحط فيها شوية زيت، ولما يسخنوا نبدأ ننزل بالبصل ونقلبه كويس. وكمان نحط الفلفل اللي احنا مقطعينه، ونقلب البصل مع الفلفل كويس. ولما يدبل البصل شوية نبدأ نحط الجزر والكوسة والبطاطس ونقلبهم كويس قوي مع بعض. وبعد ما قلبناهم نبدأ نحط التوابل بتاعتنا، معلقة صغيرة من كل نوع: جنزبيل، بصل بودرة، فلفل اسود، ملح، بابريكا، كركم، توم بودرة، وتوابل مشكل، وواحدة مرقة بتفرق قوي في الطعم. ونقلب كويس قوي. نبدأ نحط المية بتاعتنا، بنحط مية لحد ما تغطي كل الخضار بتاعنا، وبعد كده نسيبها شوية على النار. كده نبقى خلصنا الخضار. وبعد كده سلقنا المكرونة بتاعتنا زي ما انتوا شايفين كده. دي بعد ما اتسلقت المكرونة نبدأ بقى نعمل خلطة البشاميل بتاعتنا. هنحط ربع كوباية زيت وعليهم معلقتين زبدة ونقلبهم كويس. وبعد كده نحط عليهم 8 معالق من الدقيق، ونقلب الخليط ده كله كويس قوي لحد ما كل الدقيق يدوب مع الزبدة والزيت اللي احنا كنا حاطينهم، ويبقوا زي ما انتوا شايفين كده شكلهم. يعني هو مديه على سد الحنك باين. وبعد كده هنجيب كوبايتين لبن، وننزل بكوبايتين اللبن واحنا بنقلب الخليط بتاعنا. ننزل بيهم ونقعد نقلب كويس عشان الدقيق ما يعملش كتل ويدوب كله. نقعد نقلب كويس قوي. والتوابل اللي هنستخدمها، هنستخدم توابل مشكل، وهنستخدم فلفل اسود وملح وواحدة مرقة، معلقة صغيرة من كل حاجة. ونبدأ نحطهم على البشاميل بتاعنا ونقلب كويس قوي عشان كل حاجة تدوب لحد ما يوصل البشاميل للشكل اللي انتوا شايفينه ده. اول ما يبقلل كده الدنيا تمام، كده استوى وبقى زي الفل. اهم حاجة البقللة اللي فيه. وبعد كده نجيب طبق بقى التقديم، هنحط شوية مكرونة وننزل عليهم بالخضار اللي احنا عملناه. وبعد كده نغرقه بالبشاميل، ونحط عليه بقى التاتش بقى الاخير: شوية فلفل اسود وشوية زيت. وكله احلى طبق مكرونة بشاميل بالخضار. حاجة روعة، عظمة. وبكده نبقى خلصنا. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير، ولو ما اشتركتوش في القناة اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا اي عظمة جديدة بننزلها. وشكرا.